جينا هنا الحديقه النباتيه زي ما انتم شايفين هنا عشان اوريكم الحاجات الموجوده في اسوان. بس اي حد عايز يجي بقى مش تايه يعني، بقى فاهم ايه الحاجات الموجوده هنا. الحديقه النباتيه بيقول لك غابات استوائيه يعني مش نباتات وخلاص، حاجات من اللي هي في جنوب افريقيا بتطلع فيها موجوده هنا في اسوان. نقدر نشوف النباتات دي مش موجوده في اي مكان. كل واحده فين؟ تذكرة الحديقة النباتية؟ كام الواحدة؟ 10. تذكرة الحديقة النباتية ب 10 زي ما انتم شايفين. بس المدخل الطويل ازاي شكله هيك؟ هناك؟ طويل قوي يعني. انت شكله جميل. لا حلو بجد. بقول لك في بتاع نباتات هنا مش موجوده في العالم كله تقريبا، حاجات نادره يعني. بص دي انا احب الحاجات دي قوي. الحاجات دي انا متيم بيها على فكره يا اخي. الحاجات دي رهيبه. ده على فكره نظام ياباني على فكره قديم، كانوا بيحبوا يستخدموا خشب البامبو اللي هو الخشب اللي هو الخيرزان. بص بيعملوا منه كل حاجه، فانت فاهم. بص دي بتعبي ودي بتعبي التانية وبتنقل لتحت. انا نفسي الاقيها شكل البامبو اصلا. مش عشان يطول، عشان نلحق غرب سهيل. ماشي. لازم تريح لك شويه صغيرين كده تحت شجره ولا تحت حاجه، تحاول تنام. لا ولا تحاول تنام كمان، وانت بتحاول تنام تحاول تحس بالنباتات والطبيعه اللي حواليك، المكان المناسب اللي ينفع تنام تريح فيه وتنام وتحاول تمزج بالطبيعه. يلا تعال ندور مع بعضنا. ينفع ننام هنا؟ لا، ارض طينيه قوي، ارض طينيه قوي مش هينفع. بندور دلوقتي على مكان نريح فيه، والمكان دوت لازم يكون شجره تتكئ عليها. نشوف هل ممكن تتكئ على الشجره دي؟ لا ايه رايك؟ ليه طيب؟ ليه ما ينفعش ترتاح عليه؟ ليه ما ينفعش هنا؟ مش ترتاح، مدببه. مدببه فعلا. طيب طيب هل ينفع نتكئ على هذه الشجره؟ بس الشمس ممكن. الشمس لا صح، فيها شمس كثير ما ينفعش. بس انا اديك مكان حلو. ماشي. انا برضه عايز اسيب محمود، شوف محمود هيعرف ولا لا. محمود ايه فين؟ وريني خبرتك، ايه رايك في الاشجار اللي هناك دي؟ لا مش. ليه طيب؟ في فروع صغيره كده مش هتضايق كنت قاعد. صح. طب ايه رايك هنا؟ لا ممكن الكبيره دي. فين؟ اللي هناك دي؟ بس فيها شمس. يعني اشوف ثواني كده. محمود قال نتكئ على الشجره دي، وريني كده. هنا يا محمود الشجره دي؟ فيها شمس. هشوف. انت قلت لي هنا صح؟ لا قلت لك فيها شمس. هي دي؟ هنا ينفع هنا؟ ينفع. قاعد بس هتغرق بس. انزل بس مش مشكله. هتستحمى بس. اعملها انت بس تعملها. احمد يلا بينا عشان نكمل. احنا ما دخلناش الا يا دوبك ربع الحديقه. لا ما انا مش جاي، انا مبيت، انا نايم هنا خلاص. خلاص مش جاي يعني انت خلاص. خلاص انت هتقعد هنا على الابد. قاعدين للابد خلاص، هو ده المكان اللي انا عايزه على طول. صوت الهواء مع صوت الشجر كده مع ريحه النباتات، احساس بيخليك تحس براحه نفسيه رهيبه. اصلا اتولدت بره مصر، عشان كده ففي حاجات كتير قوي في حياتي كنت في طبيعه زي كده يعني. عشان كده بطلع بحب المغامرات وبحب الاستكشاف والحاجات، ان انا اكون في وسط الطبيعه بص الليك بتاع الضوء. الله. لا كده احمد يصور يا خاله في ناشونال جيوغرافيك. هولي بيج دي كبيره، انا اول مره اشوفها. في شجر جاينتس هنا طريقه كبيره. اللي بيعجبني في الحاجات دي لما تلاقي الطريق كده ملهوش نهايه. ايه؟ ايه ده؟ في شجرة بتخبط عليها بتطلع صوت. والله؟ وريني كده. فين الشجرة طلع صوت؟
حارة يعني كده. كده فوق. خبط عليها بتطلع صوت. عارف فيك شبه من مين؟ فيك شبه من بكار. أنا؟ دقيقة عمو. ايوه هذه أول مرة أشوفها. خبط عليها إيه؟ خبط عليها. إيه اللي هيحصل؟ لا مش أحسن حاجة بتطلع صوت. طب أخبط كده؟ تمام؟ لا بكلمها. اللي تخبط عليها تعمل صوت؟ مغامرات في الجزيرة دي. يلا. صور معه. كبيرة. بس مجالها عمري دي يعني. دي بقى لها كم سنة دي؟ فوق ال 100 سنة؟ فوق. فوق ال 100 سنة صح؟ يا سبحان الله كبيرة. يا فوق ال 100 سنة وقعد على جزيرة. جزيرة وسط النيل. بس ايه الناس كانوا بيهتموا بيها. شجرة أكتر من 100 سنة. هي دي. كنت بدور على شجرة خرزان من الصبح. أهو لقيته أخيرا. بامبو. شجرة بامبو. يس بامبو اتلاست. شجرة بامبو ناشف يا عم. ما شاء الله ما شاء الله بيزحلق كمان. شجرة بامبو. طعمها ولا بتؤكل. طعمها حلو. لك بكار؟ حاسك بكار انا. محمود بقول لك عندي مغامرات دلوقتي. رحت مع بكار. رحت مع بكار. يلا بكار. ايه جاي ليه؟ يلا. اخير وداني شجره تعمل عليها خبط عليها تعمل صوت والله العظيم. صح يا بكار؟ اسمك بكار انت؟ يلا فين بس يلا بينا يلا. نروح شجره مستحيه على شرب الشاي بس. يلا. كم ده يا باشا؟ حقيقي صح؟ حقيقي صح متحنى. فين الشجره المستحيه معلم؟ بطلت تستحي. بطل. ورا اليافطه اللي هناك. ماشي يلا. يافطة الخضراء. فين يا محمود؟ في الشجرة المستحية بيقول لك أول ما تيجي تلمسها بتعمل كده بتكش على طول. والله بتلم. ثواني كده هات واحدة منفتحة جاب. بس ثواني أيوه هي دي. اصبر ثواني تلمس دلوقتي. اوكي يلا هي دي. سبحان الله. بس فيها شوك على فكرة. الشوك بتاعه ولا بيعمل لك كسر؟ سبحان الله والله. يا سبحان الله. تمام. اليخت بتاعنا مستنينا. اللي عليه علم المانيا دوت هو ده بتاعنا. يلا. الوقت اللي مضايقني بتعمل ايه يا محمود؟ بيقول لك كابتن محمد منير زي ما انت اي مركز على حظك الميه لازم تحط ايدك كده. ليه؟ لازم تلمس الميه لازم. ليه؟ تحس بالانتعاش.
القرى النوبيه. دلوقتي احنا داخلين في القرى النوبيه يا جماعه، اللي هي اكتر قريه في اسوان فيها سكان بتاعتها النوبيين، بيبيعوا الحاجات بتاعتهم. الله الله الله. طبعا ده صاحبنا احنا عارفينه اللي هو ايه صاحبنا يا عم جمل. لا شكرا يا باشا. ايه؟ القبو النوبي. القبو النوبي؟ ايه قبو النوبي يعني ايه؟ زيت اه اوكي. ثواني هدي بس انا هاخد منك ثواني. عدي فين طه؟ هيضرب لو عديت؟ اه ماله دخل. طبعا النوبة هنا مشهورين بالحاجات العطارة، في حاجات عطارة كتير قوي موجودة في البازارات اللي بتتباع، حاجات اغلبها بتتعلق على الاكتاف. هما راحوا فين؟ خلي بالي منين؟ ده عايش ده لسه صغيرين بس. ده شهرين دوت صح؟ لا شهرين صح؟ اكتر من 6 سنين. ما يتحركش ليه؟ هو كده، هو بيبقى خايف كده. خايف. زي كده بيتفرج كده. يعني عايش يعني كده؟ بيدوا له ميه يلعبوا ميه. اه عيني شايفها ازاي انا فتحت كده. بس خلاص سيب. بيستفزوا سامي عارف. ده خليجي طيب؟ لا بقول لك خليجي هينهش على طول. اي ما هو ده بيستنى. ده يقدر يقطع اليد. خلي بالك لا ده ايه معتبر ان الايد الحاجه اللي بتنزل هنا اكل عايز صح. لا مش عارف الاكل بيشم هو ريحه عنده قويه منك يعني. ده عايز لحمه يا عم. عايز لحمه. اديك صباعي. ثواني ايه الكلام ده؟ ما هو بيتدارح ممكن يعض. القفا من الدقيقه بيشم عليك. شوف تبى زين. لا هو لا بيقرب. نزلها له شوف يا حبيبي الدبي شو لابد زي ازاي. لو قربتها له لو شمها خلاص، هو لو شمها هو خلاص بيحسبها. عايزك تبدل له ايدك شويه عشان ايه؟ مصمص العظم على طول. مش هديها له طبعا. ايوه من هنا ضايقه. اديها بالدور كده شوفه. لو لمسها خلاص مش هيسيبها، مش هيعمل. مش هتبقى اكل، عايز شمس بس هو شماها خلي بالك. وشمها اللي مش هي مش تبعه. شم الريحه وقعدت مراخينه خلاص كده. ياكل بني ادم ده؟ واو مش بياكل حاجه ده؟ لا والله بقيت شكله. بس على فكره ده بقاله كتير ما نزلش في المايه. بص جلده ناشف. هاي شفتيه قبل كده؟ ماشي. معايا انت؟ طريق اللي روح. رايحين الحكم بتاعك لا خلاص لازم عملت علامات كبيره انت الصراحه. صارك انت شغلت اللاب تاني من ساعه ثاني يوم هتشتغل الصيد يعني او واحد ايام الصبح ممكن دلوقتي بقى نشوف مفيش. احلى شيء ممكن تشربه هنا في القرى النوبيه. الحاجه دي عند المصريين لما حد يقول له
ما في مراكبيه بيبقوا على الطريق بيبقوا بيشربوا شاي. بص عارفين عزومه المراكبيه؟ عارفينها؟ تفضل اشربوا شاي معانا، تفضل اشربوا شاي. ايه ده عزومه المراكبيه. كده السعال هيتفضل فانت لازم تدق عليه بقى. تفضل معانا، تفضل اشرب شاي معانا. عزومه المراكبيه بقى. هيعمل حادثه يا عم المركب. شفت اللي حصل دلوقتي؟ مركب جرح خالص. عشان تروح الاماكن السياحيه اللي في اسوان هنا لازم يبقى معاك تأجر يخت. بجد مش هينفع تتحرك الا بيخت. يعني انا يعني بوصي بيها شخصيا. مش هتنفع تاخد مواصلات بره لان في حاجه اماكن سياحيه نفسها زي جزيره النباتات. جزيره النباتات دي نفسها بتبقى جوه النيل، فانت محتاج برضه يخت عشان تعرف توصل لها. فكده كده انت بتأجر يخت بتعرف تروح لاي مكان في اسوان عن طريق اليخت دوت اليوم كله. ده احسن طريقه بجد يعني، دي اللي انا مجربها.